السلام عليكم يا أجمل متابعين، يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا وصفة سهلة وبسيطة وبإذن الله تعجبكم لعلاج الرشح والزكام والكحة والسعال، وده عن طريق أوراق الجوافة. فالجوافة من أكتر أنواع الفاكهة الموسمية المفيدة لصحة الإنسان، لأنها غنية جدا بالكثير من المعادن والفيتامينات زي فيتامين اي وبي وسي بنسبة أكبر من النسبة اللي موجودة في الحمضيات زي البرتقال والليمون. كمان بتحتوي على كمية كبيرة من الألياف النباتية ومضادات الأكسدة، والأوراق بتحتل النسبة الأكبر من المعادن والفيتامينات، وده شكل اوراقها. وهي طبعا زي ما انتم شايفين دي اوراق الجافة. يفضل طبعا لو استعملنا الاوراق الطازجة، لكن الاوراق الجافة ايضا بتقوم بنفس الدور. واوراق الجوافة ليها فوائد كتيرة جدا، لكن احنا النهاردة هنتكلم على فايدتها عن للرشح وللزكام وعلاج الكحة. وان شاء الله الطريقة سهلة وبسيطة، وان شاء الله تنال رضاكم. يلا نشوف مع بعض طريقة مشروب الجوافة، وبإذن الله الطريقة سهلة وبسيطة. بس ليا طلب بقى عندكم، يا ريت تشتركوا في القناة وتدوسوا على زر الاشتراك الأحمر اللي موجود تحت الفيديو والجرس عشان توصلكوا كل الفيديوهات، ويا ريت لايك وشير للفيديو عشان تدعموا القناة وتشجعوها. القناة ليكم ومنكم، وبإذن الله الطريقة تعجبكم. يلا نشوف مع بعض الطريقة. ورجعت لكم تاني. هنحضر مع بعض مشروب اوراق الجوافة. هناخد حوالي 3 معالق كبار من اوراق الجوافة ونحطهم في كوباية، وبعد كده هنصب عليها مية مغلية. ومشروب النهاردة زي اي مشروب عشبي مش هنغليه، لكن هنصب عليه مية مغلية علشان ما تفقدش القيمة الغذائية لمشروب النهاردة وتضيع فايدته. طبعا اوراق الجوافة الطازجة بتبقى افضل من الاوراق الجافة. هنصب عليها المية المغلية، تكون مغلية كويس جدا، وهنقلبها بالشكل ده، وهنغطيها لمدة 10 دقايق علشان الزيوت الطيارة والمعادن والفيتامينات ما تطرش وتضيع فايدتها. هسيبكم 10 دقايق وهرجع لكم. بعد 10 دقايق هنشيل الغطا من على الكوباية، وبعد كده هنصفيها وهنحليه بالعسل. والعسل طبعا اختياري، لكن يفضل التحلية بالعسل لأنه مش بس للتحلية إنما كمان الاستفادة من فوائد العسل المذهلة. طبعا فيه شفاء للناس. وهنقلبها وهنشرب من أوراق الجوافة 3 مرات في اليوم لمدة 3 أيام، وإن شاء الله النتيجة هتبهركم. الإنسان العادي ممكن نشرب أوراق الجوافة غير أي مشاكل، طبعا عشان نستفيد من فوائدها المذهلة للجسم. فأوراق الجوافة بتعالج كل التهابات القصبات الهوائية وكل أمراض الجهاز التنفسي من الكحة والسعال، وبتذوب البلغم أو بتطرده خارج الجسم. كمان بتعالج الأنفلونزا والرشح ونزلات البرد. وليه دور مهم جدا في حرق الدهون في الجسم، فهي مهمة جدا للأشخاص اللي بتعاني من السمنة. كمان لها فايدة مهمة قوي، فهي بتعالج الإسهال والغثيان والقيء لأنها بتقتل الجراثيم المعوية. كمان مهمة للشعر، فهي بتمنع تساقط الشعر، ومهمة للبشرة فهي بتقضي على الرؤوس السوداء والبثور والحبوب. كمان بتنشط عمل الكبد وبتطرد السموم خارج الجسم.
يعني فوائد كتيرة جدا، حاولت اختصرها وابسطها لكم على قد ما اقدر. ان شاء الله الفيديو يعجبكم والحلقة تنال رضاكم، وارجو ان انا اكون عند حسن ظنكم. ودي كانت نهاية فيديو النهاردة. رجاء منكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان القناة تكبر بيكم ومنكم، فهي ليكم ومنكم. وياريت لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من المتابعين. أشوف وشكم بخير الفيديو الجاي. لا إله إلا الله، محمد رسول الله.